رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله. فرحين بما آتاهم الله من فضله. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل. يستبشرون بنعمة من الله وفضل. وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. أجر المؤمنين. أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. من بعد ما أصابهم القرح. من بعد ما أصابهم القرح. حا کو واضح کریں. أصابهم القرح. حا کی آواز نہیں آ رہی، پھر سے. أصابهم القرح. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. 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 أجر عظيم. أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. پھر سے.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم जमाऊ आइन पे पेश के बाद क्या है, किस तरह पढ़ेंगे? फिर से पढ़ें कद إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله ऊंची आवाज से والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه يخوف أولياءه يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين फिर से وخافوني إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر
شيئا إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا بالإيمان بالإيمان إن الذين إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم पेश को सही से पढ़ना ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير أنما نملي لهم خير لأنفسهم أنما نملي لهم خير لأنفسهم خير لأنفسهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب फिर से حتى يميز الخبيث من الطيب फिर से يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء
من يشاء फिर से فآمنوا بالله ورسله फिर से وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة फिर से फिर से ولله ميراث السماوات والأرض फिर से पढ़ें सा और सीन में फर्क करें फिर से والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق وقتلهم الأنبياء بغير حق بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق
फिर से ونقول ذوقوا عذاب الحريق फिर से ونقول ذوقوا عذاب الحريق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ونقول ذوقوا फिर से ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا عهد إلينا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار फिर से حتى يأتينا بقربان تأكله النار फिर से قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات फिर से بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم فلم قتلتموهم فلم लंबा नहीं खींचेंगे फिर से بالبينات إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا
جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت Perse كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة يوم القيامة يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور متاع الغرور Perse وما الحياة الدنيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته